يقول المثل: جالس العلماء، وإذ لم يكتب لك حظ من العلم فإنك تنتفع بأدبهم. أحيانا تجالس العلماء، ذلك ليس بمعنى أنك ستصبح عالما، لكنك ستستفيد من أدب الجلسة. يقول الإمام مالك: كانت أمي تلبسني ثياب طلبة العلم وتعممني بالعمامة الطويلة وتقول لي: اذهب إلى ربيعة فخذ بأدبه قبل أن تأخذ بعلمه. الذين يريدون لأبنائهم شأن في المستقبل لا يضرك أن تشد عليه في الصغر، يعني عليك أن تلزمه بحفظ القرآن وأن تلزمه بتعلم العلوم. وإن رأيت وجنتيه حمراوين، وإن رأيت عينيه دابلتين، وإن رأيته بكى ذلك البكاء الذي لا صوت معه، ترى العينين تذرفان ولا صوت، ذلك البكاء قاتل للولد يهد بناءه هدا، لذلك لا يضرك أن تشد عليه. قسوتك تلك هي فيما يظهر له فيه قسوة، ولكنها في الواقع هي رحمة. وكم من الولدان يضر بهم حب آبائهم، وكم من الولدان يضر بهم حب آبائهم. فتح الله لك ما شاء الله.